إما رفيق يجمل حزة الشدة، ولا الرفاقة. هذا غدانا اليوم. 15/1/1436. هذا بعد أبو عبد الرحمن، ما شاء الله تبارك الله. الحر الأحجار يهد ويعجبك هده، ولا الحدية تموت وعيبها فيها. اجلس سمى بالرحمن وصرت حزين، ما عاد اقدر اسوي شيء. المؤمن يدافع انه يذكر الله، ويذكر الله دائميا دائميا، هو يذكر الله سبحانه وتعالى في مجلسه، يذكر الله في سيارته، يذكر الله مع اهل المجامعهم، يذكر الله في كل شيء، هو على خير. لكن اذا كان في غفلة في غفلة في غفلة، الحين اغلب الناس يصيبهم يلتبس الجن. وكيف يلتبس الجن؟ لانه ينسى. الله اكبر. ينسى من الذكر. حتى بعض المرات لو بعض انه يطلع يتوضا كما يذكر الله، دعاء المجلس او دعاء الخروج، وما يذكر الذكر، فيصير بعدين في الاخير يجي جن يمسك يقول لك والله ضامع الجن. طيب السبب؟ انا عندك حصن انت كبيته. الان ليش يقول لي حصن؟ حصن المسلم، حصن المسلم من يوم تنام تذكر اذكار النوم، تقوم الصباح تذكر اذكار الصباح، تمشي في غنمك ولا تمشي في سيارتك تذكر كل اذكار. لكن الله اعطانا سبحانه وتعالى شيء، لكن احنا نغفل عنه. طيب كيف يقول من جلس في مجلس لم يذكر الله فيه فكانها على جيفة؟ فكان قام عن جيفة حمار، كما قال صلى الله عليه وسلم. يعني هي شوف، يعني احنا ليش؟ احنا والله نحب ان نجلس معكم نذكر الله ونجلس نذكر احنا وانتم فيه. يعني يوم القيامة يقول لك ايش؟ المتحابين في الله على منابر من نور، يغبطهم من؟ انظروا من يغبطهم؟ الشهداء والانبياء. الصنفين يغبطهم. كل من نتمنى ان اغبطنا يوم القيامة. ما احب الدنيا. ودك انك تجلس الجلسة هذه وتحب الله وتقول لله، ما هو عشان دنيا، دنيا رايحة. والله دائميا اهل دائما اللي يحبون بعضهم في الله له وقت ان تنتهي مصلحته، لما انتهت مصلحته صاروا اعداء. صاروا اعداء. لكن اذا كان في امرك المحبة في الله والخوه في الله، والله إنها لها لذة ولها وانا عشان كذا كل واحد دائما يجدد ايش؟ دائما يمشي على الانسان ويعمل لله. ما لك من الناس، انت ما لك من الناس. اهم شيء اخلاص النية لله. لان هي اركان الاخلاص الاثنين. اخلاص لله سبحانه وتعالى واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. واذا ما يعني طريق الرسول صلى الله عليه وسلم باطله. الله اكبر. فهذه الركنين هي المهمة. الله اكبر. الحين والله ما قصدنا عشان يصورون، جزاه الله خير اخونا، جزاه الله خير شرح في الرحلة دائما. دائما يوثق الخير، الله يجزاه خير. احنا والله ما نبغى هاي، ليش؟ السفر السفر. نحب بعضنا في الله. وين السفر؟ نتصل بالله حتى يوم القيامة نرجع بعض. والله حق. نعم. والله حق. شوف هذا القلاصه دي، خليني انا اقول لك شوف القلاصه دي والله بلقاها في كل محل. المجلس والله بلقاها في كل محل. سوف حط. في شرواكم. حواجه طيبة وعمل طيب يذكرني بقى والله يا اخي اني اغبطكم على اقول والله ونعم الرجال. والله ونعم الرجال ذول اللي والله نجيهم منهم. مع انه والله ان احنا نجي نبغى نطلق ناس ونبغى نتفسح برا، والله ما نبغى يعني كرافات احد، لا نبغى يعني اللحوم شارين عنها، نحن نبغى كل خير وانتم على الخير. خلنا نساعد، خلنا نساعد. وانتم اكرمتونا وبيض الله وجيهكم وجزاكم الله خير. ابو يحيى وابو احمد وابو عم فاتح كلكم جزاكم الله خير. كلكم اصحابي. اني ادعي اخويانا الله يجزاهم خير، يعني تكلمنا اسمحوا لي بس انا تقدمت على ولا يا رجال فيك بركة، فيك بركة. في من هو خير مني. الله يرحم الله ما فسوف الله يوم يتوفى يقول لك انه يكرمك الله. جاها وحيت الاشجار. ارجع عندك هنا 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 جيبها. لا في بعض المواقع قل الله يرحمه. مواقع زي الشعب هذا والوادي هذا يسيل سيل. سبحان الله ان الله تسلط بيثبت لك من يدعي. مريض ولا لا والله لا مريض ولا شيء. سبحان الله. جبل تحت تقول من هنا. نعم. ما على مرام. هم جهة. هناك رجال بينهم قطع. تعرف هذه. انا اشهد بالله. اي لا. صلوا على النبي. يقول لكم عم هادي الله يحييكم جميعا. والفضل الله فرح بنا. فرح بنا. فرح فرح. سمعت والله. الله يبقيه ويغليه ويرحم والده ويكثر خيره. ما قصروا الشباب لا من امس ولا اليوم. احمد. الله يكثر خيرهم. ولا لا عشان احمد ابو احمد يوم انه طلع. هذا ابو احمد الله يجزاه خير، البارع عشانا. الله يحييك وعلى القليل مبارك. الله يجزاه خير، هل كرم وهل طيب وهل تقدير. اخوان اخوه بالله. ونشكره والله وانتم والله. هذا اليوم ما شاء الله الله يجزاه الخير جاينا بالغداء، يجيب لك الاحباب. ولو قعدنا اسبوع اسبوعين الناس ما قصروا والله، ما قدرنا نتفكك منهم، انهم محرجون. الله يجزاهم الجنة ويرحم والداهم. كان في ناس يشردون على الشباب، الناس يقولون محاضرته ويجون هذول. استودعكم الله. يذكرهم بالله. جعل من شب المنارة ما يضام، وجعل من جاب الحطب تسلم يمينه. يا سلامي يا سلامي يا سلامي للكهوف البر ولا في المدينة. يا الكريم ابن الكريم ابن الكرام، يا شجيع في اللوازم ذاخرينه. والسلام الكي تثنى واحترامي يا عقيد القوم يا حمايدينه. مثل هذا الوصف لا زاد الكلام، فالشدايد ينعدى بلا ثمينة. الفوارس الصناديد الحشامي الرجال أهل المكانة الحصينة. الفوارس الصناديد الحشامي الرجال أهل المكانة الحصينة.